السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نحاولوا نشرحوا لو بيلون لاكتيف لو باسيف ونحاولوا en même temps نشرحوا لو بلان كونطابل ماروكان اللي هو اون ريلاسيون توجور افيك هذا لو بيلون لاكتيف والباسيف ونحاولوا نبسط بالنسبه للناس اللي باقي ما تعرفوش فين هي لابارتي اللي كتكون في الديبي ولا بارتي اللي كتكون في الكريدي. دونك هذا بالنسبه اللي باقي جداد في الميتيي سواء كان ستاجير سواء كان اتيديون. ونحاولوا ان شاء الله نشوفوا اليوم هاد لي كونت ديال البلان كونطابل من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5 يا ابخي غنشوفوا لي كونت لا كلاس 6 لا كلاس 7 اللي هما ديال سي بي سي. دونك اليوم ان شاء الله غنختصروا غير في لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5. دونك كما كتلاحظوا هنايا هذا هو لو بيلون، هذه هي لا فورم اللي كتكون في ديال البيلون. دونك هنا كاين ان بارتي ديال لاكتيف وهنا كاين البارتي ديال الباسيف. دونك هي دو بارتي وكل بارتي كتكون من هذا مقسمه. دونك هنا بالنسبه لاكتيف عندنا هنايا كما تلاحظوا عندنا لاكتيف. دونك هنا لاكتيف immobilisé اللي فيه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل و لي زيموبيليزاسيون كوربوريل اي immobilisation فينانسيير. نعطي نديرو التوتال ديالهم. من بعد عندنا الستوك اللي هو تابع لاكتيف سيركولون و لي كريونس ديال لاكتيف سيركولون وتتزاد عليهم لي تي في بي اللي هما لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. تنديرو التوتال ديال لاكتيف تريزوري لا بليتو لاكتيف سيركولون. من بعد تجي عندنا لا تريزوري اكتيف. هادو هما لي باسي والناتج يكون عندنا التوتال جينيرال ديال لاكتيف اللي هو نورمالمون توجور تيكون ايكيفالون لو باسيف. دونك ميمكنش تلقى في لاكتيف ان مونطون اكس هنايا وتلقى ان مونطون ايغريك في هذا. دونك هنا نفس لو مونطون اللي عندنا في التوتال ديال لاكتيف كيساوي التوتال ديال لو باسيف. هنا تكون عندنا اون بارتي اللي كتخص هذا ليكزارسيس بريسيدون. دونك لو باسيف كذلك فيه الفينانسمون بيرمانون الباسيف سيركولون ولا تريزوري. دونك هادو هما لي كونط. دونك شنو هما لي كلاس اللي عندهم علاقه بالاكتيف ولي كلاس اللي عندهم علاقه بالباسيف. نحاول نوريكم واحد الطريقه جد سهله انكم باش ما تبقاوش تلفوا في هاد لي كونط و ميم طون غتعرفوا بهم شويه بشويه لو بلان كونطابل التقسيم ديال البلان كونطابل. دونك اول عمليه تنديرها دونك على هذا الشكل هذا. دونك غنشرح لكم هاد القضيه. دونك باش ما كنتلفش اول حاجه هي كنكتب هذا لو شيفر 5. دونك رقم 5 دونك كنكتبو بحال هكا 5 هي 5. من بعد تنجي هنا لو بوين ديبار تاع الرقم ندير فيه واحد نيميرو 1 في هاد لونغل تندير 2. من بعد كتجي مع 3 4 5 5. دونك هنا عندنا 2 5 5 غنشرحو في الاخر علاش. من بعد فاش كنكتب هاد رقم 5 تنقسم هاد لابارتي تنقسم هنا باش يولي عندي دو بارتي. دونك عندي بارتي ا دغوات اون بارتي ا غوش. دونك هاد لابارتي اللي على اليسار ديالي دونك سي لاكتيف ولا بارتي على اليمين سي لو باسيف. دونك هنا تولي عندنا في الدي بي دونك اللي هو لاكتيف عندنا لا كلاس 2 لا كلاس 3 لا كلاس 5 وفي الباسيف هنا عندنا لا كلاس 1 لا كلاس 4 ولا كلاس 5. دونك هادو هما سون دي كلاس دي بي اللي ضروري وتوجور تيكون عندهم ان صود اللي هما ديبيتور. دونك لا كلاس 2 لا كلاس 3 لا كلاس 5 ديما عندهم ان صود ديبيتور او لا زيرو. دونك ان صود ديبيتور ولا زيرو. دونك هنا في الباسيف دونك توجور تيكون عندهم ان صود كريديتور. دونك لا كلاس 1 لا كلاس 4 لا كلاس 5. دونك هادو ديال لو باسيف. دونك هنا غنعرف التقسيم ديالهم على حساب البلان كونطابل ماروكان. دونك ها لي كلاس اللي عندي من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5 وعرفت شنو هما لي كلاس ديال اللي تابعين الاكتيف ولي كلاس اللي تابعين لو باسيف. وبهاد الترقيم تيكونوا بليتو هاد الترتيب هذا هما باش يكونوا حتى في البلان كونطابل بلا في لو بيلون. دونك لاحظنا في الاكتيف عندنا لا كلاس 2 لا كلاس 3 لا كلاس 5. دونك ها هو لاكتيف. دونك هنا لاكتيف موبيليزي دونك موبيليزاسيون كلهم تيبداو بنيميرو 2 دونك لا كلاس 2. من بعد هنا عندنا ستوك مع لي كريونز كامل تيبداو بلا كلاس بهذا ب 3 دونك لا كلاس 3. ومن بعد تجي لنا لا كلاس 5 دونك نفس الترتيب اللي عندنا دونك 2 3 5. كذلك في الباسيف دونك هنا عندنا لي فينانسمون بيرمانون كاملين تيبداو ب 1 دونك هذه لا كلاس 1. من بعد لو باسيف سيركولون سي لا كلاس 4 ومن بعد لا تريزوري باسيف اللي هي لا كلاس 5. دونك لاحظتوا دونك نفس الترتيب. دونك ما عليا غير نكتب رقم 5 على هذا الشكل هذا.
ومن بعد من البوان ديبار تنبقى تنحسب واحد، وفي اي اونغل تنكتب الرقم اللي تابعوه. دونك واحد تابعو جوج تابعو ثلاثة أربعة خمسة خمسة. دونك هنا علاش عندنا خمسة خمسة؟ بالنسبة لاكيس توجور تتكون هنا ان سولد ديبيتور اولا زيرو، ولكن هنا خمسة بالنسبة للناس اللي عندهم الترافاي دونك اللي يوتيليز لا فاسيليتي دو كيس ولا عندهم موان ديكوفير. دونك هنا ممكن لو كونت بونكير بالموان، on a la banque bien sûr avec هذا contrat. دونك من حقك انك يكون تقريبا ديكوفير، دونك تكون عندك دي فاسيليتي. دونك هنا تستعمل لا تريزوري اللي هي باسيف. مي دونك هنا كنلقاو لا بانك، دونك لا بانك يقدر يكون الكونت عندك اكثر من زيرو، دونك هنا في الدي بي، او الا كان موان افيك ان سي موان دونك هنا في الكريدي. مي لاكيس توجور تتكون هي هنا، دونك ميمكنش تكون عندنا لا تريزوري بالنسبه للكونت ديال لاكيس عندنا فيه موان، دونك هنا امبوسيبل. دونك توجور هنا تلقاو لاكيس، وهنا ممكن تلقاو لا بانك هنا ان سولد ديبيتور اولا ان سولد كريديتور. هاد لا بارتي اللي هما لي كونت ديال لاكتيف مادام هما في الديبي دونك il augmente في لو ديبي et diminue في الكريدي ديالهم. دونك سيبوزون في الجورنال دوزت واحد ليكريتور كونطابل، دونك هنا عندي واحد لاكيزيسيون دونك اللي هي ان موبيليزاسيون سي با اون شارج، دونك اوتوماتيكمون كنديبيتي لا كلاس 2 وعاد كنكريديتي اي كونت بغيت نكريديتي. ليسونسيال سي لا كلاس 2 خصها تكون في الديبي. هنا شفنا اكيزيسيون، الا كانت عندي لا كلاس 2 في الكريدي سا سينيفي ان ديمينيسيون، هنا سوا كانت سيسيون سوا ان روتري ولا ليسونسيال ولا كان نافوار فهاد لو مونطون اللي ديجا كونطابيليزيت في لا كلاس 2. كذلك لا كلاس 3 دونك كتاوغمونطا في الديبي وتديمينيا في الكريدي. لا كلاس 5 كتاوغمونطا في الديبي وتديمينيا في الكريدي. باغ كونطخ هادو ديال الباسيف سي لو كونترير، دونك هادو تاوغمونطاو في الكريدي وتديمينيو في الديبي. لا كلاس 4 كذلك تاوغمونطا في الكريدي وتديمينيا في الديبي. لا كلاس 5 كذلك بالنسبه ل 55. دونك بالنسبه لابونك هنا لو كونت كيبدا ب 51 41 وهنا راه 55 41. دونك الا كانت عندنا كونت اللي هو بادي ب 55 اوتوماتيكمون تيكون عنده ان سول اللي هو كريديتور تيكون في الباسيف. دونك لاحظتوا دابا ان جا التقسيم سهل. دونك احنا شفنا دابا هنا لا كلاس 2 في لاكتيف عندنا لا كلاس 2 اللي هما سون دي موبيليزاسيون. لا كلاس 3 عندنا ستوك افيك لي كريونس لاكتيف سيركيلون، و في لا تريزوري عندنا هنا لا بانك لا كيس مع لي شي كيفالو انكيسي. دونك هذا من بعد الباسيف عندنا لا كلاس 1 لا كلاس 4 اللي هما دي فورنيسور في الغالب اللي هما تابعين دون سون دي ديت. وهنا عندنا لا تريزوري باسيف اللي فيها الكريدي ديسكونت او لا بانك اللي كيكون عندها ان سولد كريديتور. دونك من بعد ما شفت هذه العمليه ديال 5 دونك هذه طريقه جد سهله وممكن نستعملها باش ما بقاش حتى مازال ما تضبطش هاد لي كونت. دونك فين تحط لا كلاس 1 فين تحط الكلاس 2 واش هي شي بارتي واش هي تابعه للكريدي او لا تابعه للدي بي واش 5 كونت لاكتيف ان كونت دو باسيف. دونك هنا تكون العمليه جد سهله. دونك ما عليك الا تكتب رقم 5 على هذا الشكل هذا، تحاول تبدا من لو بوين ديبار كتنيميروتي، من بعد غتقسم اون فوا غتقسم دونك يولي عندك اون بارتي هنايا. دونك لا بارتي على اليسار ديالك في لاكتيف، لا بارتي الباسيف اللي على اليسار ديالك اللي على اليمين ديالك في الباسيف. دونك ما عليك تكتب هنا الديبي كريدي وانت عرفتيهم اوتوماتيكمون وكيبقاو نفس الترتيب حتى في لو بيلون. دونك غتبدا بلا كلاس 2 تتبع لا كلاس 3 تتبع لا كلاس 5. في الباسيف دي بيلون سي لا كلاس 1 لا كلاس 4 اي لا كلاس 5. دونك حتى لهنا نتمنى انني قدمت لكم بعض الافاده بالنسبه اللي باقي جداد ولا اللي مازال ما تعرفوش هذا ولا الناس اللي عندهم مشكل في لي كونت. فريمون انا في الاول كان عندي هذا المشكل هذا، دونك ما كنتش كنعرف فين غنحط لا كلاس 1 لا كلاس 2. مي فاش اكتشفت هذه الطريقه ديال 5 دونك ولات العمليه عندي جد سهله. دونك هذا ممكن الناس اللي ستوديون يستعملوها في دي زيكزارسيس اولا الناس اللي هما يلاه جداد في الميتيا ولا في لي برانش ديال ليكونومي. دونك معلومين يستعملوها وهكا شويه بشويه غادي يكونوا عارفين لي كونت من بعد. دونك اما لا كلاس 2 فوا نعرفها فين كتحط لي كونت اللي تيجيو من بعد في لو كونطا. دونك هذاك الشيء راه تيجي افيك لو طون، ميمكنش تحفظهم كاملين مي افيك ليشيزاسيون راه تيجي كل حاجه تجي مع الوقيته ديالها. دونك حتى لهنا غنخليكم ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل. الله يعاونكم.